Je sais pas. Allez DZ. مسكينة elle a mal مسكينة elle a mal مسكينة elle a mal مسكينة. Voilà, mais c'est pas combattre. Voilà, c'est un combat, l'autre c'est le professionnel. Karim, Karim. Et toi encore. Ta tête. Sa tête. Faut qu'elle se laisse faire, frère. Voilà. مسكينة مسكينة. Ah oui. Mais hey, vous êtes content pour ça là? Voilà, ça me fait pas rigoler, voilà. Karim, arrête le combat, arrête le combat, arrête. C'est la حقرة. Protège-toi. حاضرونا اخواني حاضرونا. Protège-toi. Ça, C'est la حقرة. Ça, c'est une حقرة. Arrête le combat. Arrête le combat, arrête le combat. لا مسكينة sa tête مسكينة. اللي corrompue فرنسا ما كاش دولة في الأرض هذه خلقها ربي ما كاش لا الرسول لا صحابة لا. حوار بين مغربي وجزائري في فرنسا وبين الجزائري سكران. ضربوا لي على الحوار كيفاش داير. أنبياء. اسمع لي، اسمع نعلمك دارس، اسمع نعلمك، اسمع نعلمك. Bien sûr عندنا شهداء، خرجنا احنا يا الله، احنا خرجنا les Algériens، احنا خرجنا فرنسا عظمى، انتم ما خرجتوش فرنسا. حسن ثاني اللي داروا الافلام حسن ثاني ما استقليتوش انتم، عطاتها لكم فرنسا. انتوما شنو عطاتكم انتوما؟ بومدينة كاين بومدينة. السن. انتوما درتوا حرب مع فرنسا. حنا اللي علمناكم، حنا السلاح عند فين الخطابي في اسبانيا. انتوما درتوا الحرب مع فرنسا. فين الخطابي؟ انتوما درتوا الحرب مع فرنسا. انتوما الجزائر. كنتوا كاع هكذا مع انتوما فرنسا. السلاح 53. حنا كنا شواكر، حنا كانوا علينا كلاسية، حنا قبل من قوال انت المروك دير دار ثورة مع فرنسا وقتاش؟ مسيو إيريس، شوف العجلة تاعك اخويا العزيز، شوف هاي جديدة، ها وقتاش شريناها؟ غدا عندنا شريناها؟ غدا عندنا شريناها البارح، عندها 24 ساعة ماشية 201 كيلو. ها شوف سي وزير النقل، مع العلم طاكسي انا طاكسي حسين مسعود، هذه ماشية 200 كيلو في طريق غردايه حسين مسعود، والطريق مع العلم طريق مليحة ما شاء الله، طريق رطبه، وال pneu تاعها 2025، هاي وراك arrivage جديد، هاي وراك 2025 طريق خبر. هاي وراي شهر 43 2025، هاي وراي 2025 شهر 43 السمانه 43. هاي وزير النقل، دير انت اخويا وخدم انت اخويا كيما راك تشوف. ها. لا الله محمد رسول الله، ثمانية من الناس la charge وزيد العجلات الملاح الباهيين. السلام عليكم. نايضة تشنشيطة الاخوان هاد الايامات هذه في الجزائر الجنوبية. ابراهيم غالي راه نايضة عنده حتى هو. اتحاد العاصمة توج بطلا. لكأس الجزائر 2026، احتفال أسطوري. ولكن أنا ماشي هذا هو الموضوع ديالي. الموضوع ديالي هو أن عمي تبون هرب من السطاد تحت هتافات يا السراقين كليتو البلاد. شكون هادوك اللي كانوا كيقولوا يا السراقين كليتو البلاد؟ هادوك راه من الموساد والمراركة ولاد الحركة. الجزائريين الأحرار لا، ما يقولوش بحال هكا، هما مع تحية عمي تبون، تحية الجيش، عسكرية وماشي مدنية. أما هادو راه مراركة، خص على السلطات ديال المخابرات ديال الجزائر تفتح تحقيق باش يتم القبض عليهم كاملين. بغاو يخلقوا الفتنة والبلبلة في هذه المباراة المهمة النهائية اللي حضر فيها عمي تبون الشيكور. عمي تبون ماشي سراق، هو يعطي واخا، ولكن السراق ما يسرقش. ف 1 2 3 viva l'Algérie. وان شاء الله بربي يعني يحكموا كاع هذوك اللي كانوا كيقولوا العمي تبون يا السراقين كليتو البلاد. Peace. كان يردده أنصار الفريقين العبارات الساقطة والخادشة والعبارات السياسية اللي فيها تهجم على الرئيس والحاشية. هذه رسالة قوية أن الشعب مش راضي. ترقبوا الطوفان الكبير الذي سيقتلع جذوركم وجذور راسة تاع جدكم الحلوب بالحلوف من المقرلة. كأس الرئيس بقات لنا برك كأس الملك، احنا عندنا كأس الجمهورية. قال لك والله غير راهم يقولوا كأس الرئيس، لا، هذه كأس الجمهورية. جمهور الملاعب هو أكبر حزب سياسي يدلي بصوته بدون صندوق، يعطيك صوته بلا صندوق في الملعب، يعطيك كلمته. ما كان يردده أنصار كرة القدم بالأمس في الملعب كلام خطير ينذر بقادم أسود. الصورة مثل ما رانا نشوفوا، رزيق ممنوع يدخل هذا التليفون، واللي راه عندهم في الجزائر داخلينه بالكابا طراباندو. معناتها انت يا اما راك دخلته طراباندو، هذا يتناقض والقانون المفروض تعاقب عليه، او كاين marché راهو يبيع في التليفونات هذو فقط ليك انت ولجماعتك، للشعب ممنوع. السيد ضارب تليفون اخر صيحة سامسونج اللي ممنوع يدخل الجزائر. السؤال مطروح، كفاه هو قدر يدخلو؟ ولازم نحاسبوه. انت تقول لي ممنوع يدخل وانت كيفاش دخلت؟ خوتي كاين واحد الكلام حبيت نقوله لكم، يدوني للحبس يدوني للحبس. Normal، قل الحق ولو كان مرا. قسما بالله يا خوتي، اذا رانا حابين الجزائر تروح للقدام والجزائر تتسقم، وجب الان اسقاط هذا النظام. ما نديروش كيما درنا بالضربه تاع بوتفليقه، خليناه 20 سنة وندمروا البلاد، ومن بعد ولينا نتباكى ولينا خارجين نديرو في الحراك. انا مانيش نقول لكم فسدوا ولا ديروا، انا كنت ضد الحراك وضد هذو الصوالح، ولكن مؤخرا واش رانا نشوفوا، لازم نحيو تبون هذا قسما بالله يا خوتي. وكاين مسؤولين اللي راهم في الدولة هما اللي راهم يخسروا، خاصة وزاد خرج لنا وزير المالية رايحين المديونيه على بالكم بها، يمد مليار دولار l'Afrique ويمد من ودركا ولاو قال لك رايحين حابين يروحوا للمديونيه، حابين يسلفوا دراهم، راكم فاهمين، يسلفوا دراهم يزيدوا يسرقوا دراهم، ومن بعد اللي يجي موراهم يعشي مباصي. المهم خاوتي، انا نحب بلادي وماني ضد بلادي وما رانيش نهدد في امن بلادي، بصح وجب الان اسقاط هذا النظام اخاوتي. السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير يا رب العالمين. جاتنا 5 هذه ميكانيك، شو قلت لي؟ ميكانيك ما تهدرش، مربوطة. مربوطة، قال لك الميكانيك مربوطة. لا مربوطة نيت. الغاز واش من عام؟ 21 série تاع رواض قلت لي جدد. يا ودي عنده كاع سمينا هذو شريك ما ايوه، عطي لي numéro التليفون. 0771. قيدوا قيدوا الدراري. 0771. 65. 65. 73. 73. 35. 35. الكادر راك كيما راك تشوف، السمو شحال قلت لي عطاو لك؟ عطاو لي 38 في السوق. عطاو له 38 في السوق تاع بحبح. السومه بعيدة ولا قريبه؟ ما قسم. ماهيش بعيدة ياسر. قلبوا. خلاص هي الموتور قلت لي ودي مربوط مريقل. مريقل الميكانيك كاع ما تهدرش. خلاص بال mécanicien كاع. اي بارك الله فيكم، تابعوا صفحة فتحي ضيفي وبارك الله فيكم واحسن اليكم والسلام عليكم.